Radio Jeunesse حاجب العيون، toujours plus jeune. Radio Jeunesse حاجب العيون، toujours plus jeune. RJH، اسمعها وما تنساهاش. RJH، RJH، Radio Jeunesse حاجب العيون. سعيد بوعليلي، متساكنين حي سعادة حاجب العيون، العمر 44 سنة، عندي سبعة، عندي خمسة صغيرات، الصغير فيهم يمشي بال couche والكبيرة في الجامعة وزوز اخرين في ال lycée، ناجحين يجيبوا في moyennes باهية، فهمتني، رغم الظروف ورغم الحالة اللي تشوفها، فهمتني، قاعدين يجيبوا في نتائج ورغم انه معناتها مضحي معاهم باكثر من جهدي، رغم اللي معناتها ما ثماش لا اعانات ولا عاونوني حتى بستيلو، فهمتني، في يوم من الايام مستحيل، مهما كان على ربي وعلى ذراعي. بقينا اليوم كما نقولوا فيها العيلة كبرت، فهمتني، وما عادش نجم وتعبت، انا تعبت صراحه، ما خليتش ما نخدم، فهمت، ومعنى وانسان تو تصور انت انسان معناتها ما يلقاش فين يرقد في الليل، كيفاش باش يكافح وكيفاش باش يخدم؟ انسان اللي ما يلقاش كيفاش يرقد وما يلقاش راحته في الليل، كيفاش باش يخدم وكيفاش باش يعيش سبع رقاب؟ هذا فرشي، هذا فرشي، هذه الكوجينه تشوفها، انا نسكن في الكوجينه، هذا فرشي في الكوجينه، فهمتني، تشوف في الحيوط كيفاش هذه نتاع المهدد. هذه الكوجينه نطيبوا فيها. هذه الكوجينه نطيبوا فيها. يرقد فيها ونطيبوا فيها. فهمتني، وفي نفس الوقت نرقد فيها. الحيوط هم شاقين الحيوط. هذوما جا مرة اللي فاتت، جاوا لجنة جا فيهم خبير، فهمتني، وقال هذوما مهددين بالطياح وقال لهم ما تسكنوش تحتهم اصلا. ما فهمتش ما واقفة خويا نطيب هنا، هبطت عليا ركشة من سقف من غادي، ما واقفة نطيب في فطور الصغار، هبطت عليا هاني هاوين نصور من السطح، هبطت عليا ركشة، كان ما هربتش تهبط لي على راسي راني بقيت على بلاصتي. والمرة الأخرى هاوين ولدي واقف في الباب وهي تهبط لكشة من غادي هاوين، وجا خبير وصورها وقال راهم مهددين بالطياح الكل. الخبير اللي جا منين؟ الخبير اللي جا؟ هذوما سيدي جت جاو لنا ولد عمناول. ولد عمناول عندها عامين معناها. عندها عامين. وشنو صار في العامين هذوما اللي فاتوا؟ ما صار فيهم حتى شيء. ما عاودوش اتصلوا بكم؟ ما عاودوا اتصلوا ولا حتى شيء. اتصلتوش انتم بالمسؤولين؟ نحن اتصلنا بالمسؤولين، انا بحكم كما حكيت لك، انا بحكم اني معناتها عندي صغار يقروا وعندي طفله في الجامعة لازم نوفر لها كل اسبوع معناتها مصروفها، ما نجمش نبش كل يوم نبطل خدمتي ونمشي، فهمتني، وذوك شكون باش تلاقيهم نضيعهم، ما لقيتش حتى حل، نمشي مثلا مرة في الشهر ولا مرة ولا المعتمد، فهمتني، يقول لي يا خويا برا تو ما ثم شيء، تو يرحم ربي تو ما ثم شيء، اخويا اقل حاجة خرج لي زيد خرج لي اخويا لجنة خلي تشوف فين عايش، لا لا نعرفوا الوضعية ونعرفوا كل شيء، بقى تو ما ثم حتى شيء، وقت اللي هو ثم ناس ما تستاهلش قاعدة تاخذ وقاعدين يعاونوا فيها، فهمتني، نحن اخويا هاك تشوف، وقت اللي تجي انت تو تتفرج في تلفزه وتتفرج انت تقول هاي عندها شنية، هاي حكومة وهي شنية وهي انتخابات، انا انتخابات وانا حكومة في الوضع هذايا العيش، وانا حكومة وانا انتخابات. عايشين تحت الصفر. انا حكومة وانا انتخابات. صغاري مرات يوصلوا يخرجوا بلاش فطور الصباح، ما لقاش ما نفطر. ويدت المرة فاتت الجمعة مطر، ما لقاش وين يخدم، تراي فلوح، ما نلقوش ما ناكل. شو تطلب من المسؤولين؟ نطلب من المسؤولين يراعوا ظروفنا ويشوفوا لنا حل في السكنة، ويشوفوا لنا عندنا تراي في الارض هذه نجموا يطيحوا يعاودوا يبنوها لنا، ماناش طالبين ارض اخرى ولا دار اخرى لبرا، عندنا الارض هذه هذه يلزمها خبير، وقت اللي جا قال يلزمها تطيح وكله تتعاود من جديد. نحن ما عندناش باش نبنوا، يا ربي يعجلناش نلقوا باش نوكلوا كالصغار وباش يكملوا يقروا، والله صدقني السنة زعما باش يبطلوا، صغاري يبكوا بالدموع، وهاي الجيران نسالهم يبكوا بالدموع، يا بابا كيفاش تبطلنا؟ قال لهم ما عادش عندي باش نقريكم. صحيح حبست الامور، معناها شوي من الناس كل حد عاون شوي، وهو زاد عامل مجهود ليل ونهار، وهو يلقط مرة نهار مرمى ونهار في اللوح نهار منا باش نجمنا. والله المكتب يجي تو يسالنا كتب الصغار، والله تو يسالنا في كتب الصغار، اما قريب يكملوها ال trimestre الثاني. انا تو في ال 44 سنة، في ال 44 سنة تصور انت في ال 44 سنة نمشي لليبيا كرتوش عيط فوق راسي ونخلي صغاري لهنا، فهمتني، باش نجيب لهم باش يعملوا départ نتاع القراية، فهمتني، يعني نجيب لهم départ باش يعملوا في وسط العام، نضل متمرمد وظلت مكرعد وظلت اموري معناتها. هذه يا خويا بيت اخرى، هذه فيها، هذه يسكنوا فيها توا ست رقاب. محلولة من غادي وقت يصب مطر تجي تشوفها، وقت يصب مطر هذيك تبدا تقطر، فهمتني؟ تصور انت في بالك هذه 3 على 3، 3 متر على 3 متر، يسكنوا فيها سبع رقاب. كرتابة شكون هذه؟ هذيك كرتابة ولدي. فاش يقرا ولدك؟ فانا قسم؟ يقرا في التاسع. والطفله تقرا في ال première في ال lycée، première année، والكبيرة تقرا في الجامعة في تونس. هيجا يسري، يسري، هاو شوف ولدي باش يديك فرش، فرش ولدي يديك. لا كرني معالجه، فهمتني؟ بدلوا كل كيك هكا، فهمتني؟ شنو قال لك الطبيب؟ مناش؟ شكون باش نزلوا الطبيب؟ ما عنديش عليه، عندك ما عنديش عليه، لا عندنا carnet، ما عنديش عليه، باش نعدي عليه هذا بدل نقول كيما هكا، يبات ما يرقدش، يبات يحك، وفي نفس الوقت يقرا ويجيب نتيجة. علاش؟ خاطر يحاسب بعض بايو ويحاسب بعضنا، وانا ديما نوصي فيهم يلزمكم تطلعوا حاجة في البلاد هذه باش تنفعوا البلاد هذه وتنفعوا رواحكم، فهمتني؟ البلاد اللي ما يتمنى حتى شيء. البلاد اللي ما يتمنى حتى شيء، ها ولدي، ها بدلوا كل كيكك. ها بدلوا كل كيكك. لقيت باش نعدي عليه، ولا عندي carnet معالجة ولا عندي حتى شيء. باش هيدهم كلهم، بنتي هاي حتى لين وصلت ها باش هيدهم. كل عام يجيبوا شهيد، بنتي حتى في الباك نجحت من اول عام، معناها تبارك الله معدل باهي وشهادة وكل شيء. تو زاده هاي تقرا عامين في الجامعة زاده ناجحة، باش هيدهم الكل. ها معناها تصور انت تلامذه تجيب شهادة كي من هكا، وفي الاخر يجي حبس السنة، معناها كان باش يبطلهم. وكان ما لقيناش ولد حلال مكتباجي، كردانا شوية كتب، وزاد تسلف هو، وزاد مشى لليبيا، عمل شهرين ولا 3 شهور في ليبيا باش معناها كمل قضالهم باشهم باش يقروا السنة. وفي وسط العام كي من هكا ترجع تحبس الامور كيف العادة. تو قاعد يخمم، قال كان نلقى ركوبي تو نمشي نرجع لليبيا. امه قالت له ها كرتوش يخيط في ليبيا وليدي، قالها يا نموت يا نجيب لصغاري باش يكملوا يقروا، اذا كان باش نوصل نبطل صغاري من قرايتهم هما ناجحين شنو هي حياتي؟ زيد شوفني كيفاش نخدم، تبقى برشا ناس زوج شافوني كيفاش نخدم قالوا لي تصنع المستحيل. انا انسان نصنع في حاجات وتباعوا ومقبولين في السوق باش نصنع فيهم منشار نتاع ايد ومطرقه، هذاك شنو نكسبه. اي اله تشري بالضوء مستحيل نكسبها، نخدم بمنشار باليد وبمطرقه وتورنيفيس، فهمتني؟ معايش بهم 7 ارقام وقريب بهم في الجامعة وقريب بهم في ال lycée، فهمت؟ نمشي نشكي المسؤولين، ثم حد شيء معنا باش نعاونوك، ما ثم حد شيء. ارجع قديش نضيعها من نظم ونمشي نبرك انا في المعدنية نرقد غادي، شكون تو انت تعرف الوضع تو، شكون باش يعطيك باش حتى باش تاكل، فهمتني؟ الدار فيها ضوء؟ فيها ضوء، دار فيها ضوء، مليون ضوء دار. مش عريان الضوء منه؟ يا ودي عريان وشيء، هو هذه وقت تصب المطر تو هذه ما يتندي كله، تولي تحط يدك هنا على الحيط يضربك الضوء، تحط يدك على الحيط هنا يضربك الضوء. فيها ماء الدار؟ فيها ماء. هذه التواليت؟ هذه تواليت، هذه خويا تواليت، ها هذه تواليت صعبوا فيها، فهمتني؟ زيد عليا 3 ايام صعبوا فيها. ما فيهاش سبالة؟ لا ما فيهاش، ما فيهاش يا ودي، ابسط المرافق. يا خويا ورقة الضوء ها هاي قداش فيها؟ هوني 1,090,000. هذا كنت مهديني بقسم ضوء، معناها بزيد خصوصي الضوء على صغاري يبطلوا من القراية. انا نضحك كيما هكا، مربي بعيني كيفاش، ما لقيتش خلص الضوء، فهمتني؟ يعني وقت اللي هما وصلوا لدورة الربح، فهمتني؟ يجوا يقصوا عليا الضوء، فهمتني؟ ويجوا يبطلوا من القراية، علاش باش نقريهم؟ قول لي يا صاحبي ناخذ لهم السلوات ناخذ كارس نخلص ال foyer، شنو باش نعمل؟ والمسؤولين ما على بالهمش، ما على بالهم حتى شيء.